نتابع تقرير الزميلة نهى الشمالي. سبات عميق يغرق به البرلمان حيال ارتفاع سعر صرف الدولار، تلك الأزمة التي فتكت بالسوق المحلي بتقلبات أثارت غضب المواطن الذي فاقمت معاناته المتراكمة. البرلمان الذي صوت على تغيير قيمة العملة الأجنبية أمام الدينار العراقي في بادئ الأمر، اليوم يلتزم صمت الابتعاد عن دائرة المعالجات والحلول بعد طلب عقد جلسة خاصة لمناقشة الأسباب، لكن الرفض كان جوابا. يعني بالمناسبة ارتفاع سعر الدولار هاي المرة الثانية يعني أثر على المواطن العراقي على الحالة الاقتصادية وعلى الطبقات الفقيرة والطبقات المتوسطة، وبالتالي ارتفاع الأسعار الملحوظ حاليا في الأسواق العراقية. لكن المهمة الأولى هي مهمة البرلمان العراقي. البرلمان العراقي هناك بعض البرلمانيين يعني جمعوا تواقيع في سبيل استضافة المحنيين، لكن رئيس الوزراء سبق البرلمان في ثبات تام. هنالك تراكمات سياسية، هنالك مصالح، هنالك تكتلات. أما الضغط الشعبي على الحكومة إزاء ارتفاع الأسعار في الأسواق المحلية لم يترك خيارا أمامها سوى اتخاذ الإجراءات الممكنة والمعالجات السريعة التي تمثلت بإعفاء المقصرين في مهامهم، وكانت هذه الإجراءات بحسب إشادة متابعين ذات نتائج إيجابية أدت إلى تعاف طفيف لاقتصاد البلد بعدما أدخلت هذه الأزمة على خط العراقيل أمام سير عمل الحكومة. لذلك نجد هذا الصعود هو مقصود وتتعاون به أيدي كثيرة، منها المضاربات الاقتصادية، ومنها بعض الأشخاص، ومنها من احتكر الدولار في بيته وفي أماكن معينة، ومنه هناك من هربه إلى الخارج، وهذه عملية التهريب هي التي جعلت الدولار هناك طلب وعرض، العرض قل والطلب ازداد، فأصبح الدولار أصبح مرتفعا وله ضرر كبير على الاقتصاد العراقي وعلى المواطن، خاصة المواطن المتوسط الدخل الذي أصبح يعاني من ارتفاع الدولار والمواد الغذائية. في خضم مخاوف المواطن من عدم قدرته على توفير لقمة العيش، البرلمان ينأى بنفسه عن إيجاد الحلول التي تسهم بتقليل حدة الغضب الجماهيري على خلفية الارتفاع الجنوني بأسعار الدولار، والخبراء لا يستبعدون انهيار العملة العراقية إن بقي الحال على ما هو عليه. الدينار العراقي يضعف أمام لعنة الدولار الذي يكوي المواطن بنيران الارتفاع المستمر، والبرلمان ما يزال في صمت مطبق يثير التساؤلات. نهى الشمالي، الأيام الفضائية.